غير السكور في الدقيقة 11 من زمن الشوط الأول. بيرلو في مقتل، بيرلو في الجول، بيرلو في مقتل، بيرلو في الجول، بيرلو في مقتل، بيرلو في الجول. الحكاية معروفة والحكاية مألوفة والنسخة موجودة، وبيرلو يتقدم لفتح سجلات التهديف. سجل يا أندريا، اكتب يا البيرلو، دون بالقلم واكتب بأحلى قدم. كورة من الميلانيستا الإكس لليوفنتينو الحالي يتلقى تحية الملايين في كورة أرضية زاحفة. جيبها يا ستيكلنبرغ، ما يجيبهاش، ما يقدرش عليها. كورة هزت الشباك على يسار الحارس الهولندي الإكس أياكس. 1-0 ليوفي، 1-0 أندريا بيرلو. البداية القوية جدا في المباراة رقم 416 في السيريا لتاريخ